صبحكم الله بالخير والبركة مشاهدينا الكرام. صباح الانتصارات، صباح العرب. المغرب أول المنتخبات العربية التي تضع قدما في الدور المقبل، الدور 32 بعد الفوز على المنتخب الاسكتلندي بهدف وحيد. هذا الهدف كان كفيلا بأن المغرب التي تعتبر من كوكب آخر، المغرب التي سبقت العرب بخطوات كبيرة في التطور، في الأداء، في الالتزام، في اللاعبين المجتهدين الذين دائما ما يصنعون الفارق، في اللاعبين الذين عرفوا أن كرة القدم هي التزام، هي احتراف، هي عليك أن تطبق الواجبات بحذافيرها لتكون من المنتخبات الكبيرة. من يقول بأن العرب متأخرون في كرة القدم يبرز لنا أسود الأطلس ليقول: ها أنا ذا متواجدا حاملا لواء العرب مرة أخرى في أكبر محفل عربي وعالمي، وهو مونديال 2026. للذين راهنوا بأن المغرب توج بالمركز الرابع كان صدفة. الآن في هذا المونديال المغاربة أسود الأطلس يقولون كلمتهم بأن الأفضل دائما نحن داخل الميدان، ونحن من نحدد خطنا وسياستنا نحو الدور المقبل. كل الموفقية للمنتخب المغربي، للجماهير المغربية، وديما مغرب دوما نحو الانتصارات وتحقيق الانتصارات. طبعا في هذه الحلقة مثل ما تعرفون فريق التحليل لبرنامج المونديال المتواصل معكم خلال الأيام التي مضت وأيضا الأيام القادمة. الكابتن حكيم شاكر حياك الله واهلا وسهلا بك. الكابتن طلال البلوشي حياك الله واهلا وسهلا بك. يا هلا مرحبا، حياك الله. وايضا الكابتن نادر السيد حياك الله واهلا وسهلا بك. وكابتن ربيع عفوي مبروك، فوز مهم، والاحلى الفوز والانتقال الى الدور الثاني كاول منتخب عربي حقق هذا الانتصار المهم وهذا الفوز الرائع جدا على المنتخب الاسكتلندي. اول فوز عربي واول منتخب عربي يقطع تذكرة العبور الى الدور 32. وهذا صراحة ما أكد مشروعية هذا المدرب، لأنه أصبح هناك إبداع بالنسبة على مستوى التنشيط الهجومي للمنتخب المغربي الذي في رأيي الشخصي لم يكن مع وليد الركراكي. بمعنى آخر، الفرق التي كانت تتكتل على المستوى الدفاعي كنا نجد صعوبة على أن نجد الحلول الهجومية، عكس ما يفعله وهبي حاليا. وصراحة نتمنى له كل التوفيق وكل التوفيق للمنتخب المغربي إن شاء الله، على أن كما قلت يحقق على الأقل ما حققه في النسخة الماضية إن شاء الله. كابتن طلال، المنتخب المغربي أول المنتخبات فوز، لكن تحس أنه كابتن ربيع ما راضي بال1-0 على اسكتلندا. لا لك 9 فرص لازم راضي فوق ال 50% نطلع اليوم 2-3. يعني ما راضي على ال1-0 وال3 نقاط والامور طيبه في كاس العالم. ليس لأن طماع. لا، هي شوف، يبي المتعه، يبي الاهداف، ما دام انها انتهت ب1-0 لا يهمني. هاي اهم 3 شيء. نقاط. لكن الخوف بوقت المباراه يتسجل. الخوف ان العمليه تتكرر امام منافسين عندهم جوده فنيه على المستوى الهجومي قادرين على انهم يخلقون فرص اكثر، وصارت مشاكل آخر دقائق طبيعه الحال. تكلم احنا طبعا عن المنتخب المغربي، قدم كل شيء في المباراه بالاخص في الشوط الاول. استحواذ، انتقال من هجوم الى الدفاع، من الدفاع الى الهجوم بعد فقدان الكره. فريق يمتلك عناصر جدا مميزه. اكبر دليل في وقت من مجرى مباراه استحواذ في الشوط الاول 70-30. المنتخب الاسكتلندي ولا تسديده على المرمى ولا ركنيه لفريق الاسكتلندي في الشوط الاول. المنتخب المغربي كان مستحوذ متسيد على المباراه. انتشار، تكلم على صناعه الفرص للمنتخب المغربي. الادوار اللي يقومون فيها اللاعبين بالاخص الرباعي الامامي لاعبين جدا مميزين على مستوى عالي جدا، واللي يساعدهم بهذه الادوار ويعطيهم الاريحيه بالحاله الهجوميه هو وسط الميدان ايوب العيناوي اللي يقومون بمجهود جدا كبير. لكن ايضا عندي نقطه، انا استغربت من التباديل المتاخر من المدرب من دقيقه 84. صح، يبدا في التباديل 83 صح. ممكن اخر ربع ساعه واخر 20 دقيقه الفريق المغربي تعب. يعني انهكت ممكن مباراه البرازيل
وشاهدنا الفريق الاسكتلندي بهذه الدقائق باخر ربع ساعه عادل المباراه، اتيحت له ممكن تسديده او تسديدتين، تاخر بالتبديل وتنشيط الفريق. انا فقط هذه النقطه اللي استغربت منها من المدرب، مع انه يمتلك عناصر جدا مميزه في دكه البدلاء. كابتن نادر، هدف الدقائق الاولى ما هو فوائده وما هو مضاره؟ يعني اليوم اللي صار مع المنتخب المغربي انه انت دقيقه و14 او دقيقه و12 انه انت تسجل هدف التقدم في كاس العالم، شنو فوائده وشنو مضاره؟ اعتقد ضرره باين النهارده على اداء المنتخب المغربي الحقيقه. يعني رغم كفاءه المنتخب المغربي على المستوى الجماعي وعلى المستوى الفردي، انما الحقيقه الماتش بشكل عام يعني مش ما عجبنيش خططيا. اعتقد في التزام، انما في استرخاء. المنتخب المغربي ما يتاثرش ولا بنتيجه المباراه ولا بالمنافس بتاعه. لو هو فعلا عايز يروح لبعيد في فاينل، ممكن يوصل فاينل كاس العالم، ممكن يلعب على عطفا على المباراتين. عندك مباراتين وانت محلل، ايوه، وتقيم الاداء وتشاهد الاداء. أيوة. ممكن انه وين تضع الان المنتخب المغربي؟ لا، انا شايف انه في المربع يعني سيمي فاينل، ممكن يوصل للفاينل. انا شايف المنتخب المغربي بقدرات الفريق وبقدرات اللاعبين على المستوى الفردي، بس انا بتكلم على المستوى الذهني. كابتن عمر، بعض الاوقات بعض الناس، وانا دايما بتحفظ على اللفظ ده، ان يقول لك ان الفارق ما بين اللاعب الاوروبي واللاعب العربي هو القوه البدنيه. مش القوه البدنيه، هي الصلابه الذهنيه، مش قوه بدنيه. لان القوه البدنيه ممكن تكتسب، ممكن تشتغل بقى قوه بدنيه وجري وتحمل وعناصر اللياقه البدنيه، انما الصلابه الذهنيه في الاداء هو اللي بتفرق كتير جدا. فلازم يكون في صلابه ذهنيه تتناسب مع قدرات المنتخب المغربي. يعني انا ما سمعتش محمد المغرب الحقيقه بالمشاهده، وحاليا لا، ممكن يروح لبعيد جدا في فاينل كاس العالم يعني. طيب كابتن حكيم، اليوم المنتخب المغربي اختلف عن مباراة البرازيل؟ يعني حقيقة شيء يجب أن نعترف به، أنه الفريق المغربي مباراة بعد مباراة ثبات بالأداء، ثبات بالمستوى، والنقطة المهمة الثبات بالتشكيل. الفريق المغربي فعل كل شيء اليوم بالمباراة، فعل كل شيء. اقوى ما بالفريق المغربي حقيقه الثالوث اللي يلحي والعيناوي، اللي وجود هذول الثلاث لاعبين يعطي كل الحلول داخل الملعب. يعني حتى في حاله التنظيم، حتى في حاله الخروج بالكره، حتى في حاله الزياده من الخلف، حتى الاسناد. يعني شوف، اكو نقطه مهمه اليوم انا انتبهت عليها. الهدف المبكر للفريق المغربي طبعا هو اصرار اجل ان يضمن، لان تدري احنا متفقين انه دوري المجاميع المباراه الثانيه هي من تحدد ذهاب الادوار القادمه. الشيء المهم انه انت سجلت اسرع هدف بالبطوله حقيقه، لكن شنو اللي صار بعدها؟ اللي صار بعدها الفريق الاسكتلندي بالرغم من خلينا نقول شراسته، بالرغم من قوته، بالرغم من امكانياته، هو واحد من الفرق خلينا نقول الاوروبيه المميزه، لكن الفريق المغربي فعل شيء مهم. العشر دقائق الاخيره بعد الهدف سيطر على زمام كل مبادره كل الملعب، سيطر على المباراه وسير المباراه بالطريقه اللي يريدها. اذا الاخوان، اول حاجه مبروك علينا اليوم الفوز 3 بوين. واخا الماتش كان شويه صعيب، خاص حسيتو الدقائق الاخيره كنا خايفين كما العاده تمشي اسكتلندا تدمر يعني ماشي بيت في الدقائق الاخيره، مي الحمد لله استطعنا اننا ناخذ 3 بوين، استطعنا اننا نفوزوا 1-0. مبروك لينا، مبروك للشعب المغربي، مبروك للاسود اطلس. الصراحه تقاتلوا في الماتش، الا ان بزاف الفرص الصراحه اللي ضاعت اليوم قدام الشبكه ديال اسكتلندا. الصراحه المغرب نقطه الضعف الوحيده ديالو هي اننا ما عندناش شي مهاجم صريح صراحه بحال فينيسيوس، بحال مبابي. تصور دابا المنتخب الوطني المغربي كون كان عندنا مبابي تبارك الله راه كون راه ما خرجنا بشي 3 ولا 4 بيوتا. مي نتمنى مستقبلا ان المنتخب الوطني او الناخب الوطني محمد وهبي يلقى شي حل لهاد القضيه هذه، لان ديما المغرب سبحان الله حتى نضيعوا بزاف بيوتا وكنبقاو مستريسين في الماتش كامل. راه كما شفتوا اليوم في الدقائق الاخيره منتخب اسكتلندا كان قريب يسجل الهدف ديال التعادل. ايوا شي اللي كان المهم، حنا كما قلنا مبروك علينا اول حاجه 3 بوين اللي خدينا في هذا الماتش هذا. ونزيدو نشوفوا الذكاء الاصطناعي اللي عنده شي معلومات او اخبار او تصريحات من الناخب الوطني بعد المقابلات. المهم اول حاجه بغيناك تبارك لينا الفوز المنتخب الوطني على المنتخب الاسكتلندي اليوم في كاس العالم.
ألف مبروك للمنتخب الوطني، هذا الفوز الرائع على المنتخب الاسكتلندي اليوم في كأس العالم. المباراة كانت مثيرة جدا، حيث تمكن اللاعب إسماعيل سيباري من تسجيل هدف الفوز في الدقيقة الثانية من بداية المباراة. هذا الانتصار يضع المنتخب في موقع ممتاز في دور المجموعات، ونأمل أن يواصلوا على هذا المنوال في المباريات القادمة. هل شاهدت المباراة وما رأيك في أداء الفريق اليوم؟ كذلك واش عندك شي تصريحات من الناخب الوطني محمد وهبي بعد نهاية المقابلة؟ بالفعل لدي تصريحات المدرب محمد وهبي بعد المباراة. لقد أكد أن الفوز كان مستحقا بفضل الانضباط التكتيكي والروح القتالية العالية للاعبين طوال 90 دقيقة، وأضاف أن الفريق واجه خصما قويا وصعبا، لكنهم نجحوا في فرض إيقاعهم والسيطرة على مجريات اللعب. هل تود معرفة المزيد عن تفاصيل أخرى من حديث المدرب؟ أكيد. أعتذر عن الإطالة. باختصار، المدرب وهبي ركز على أهمية الاستمرارية والتطور في الأداء للمباريات القادمة، وشكر اللاعبين على مجهوداتهم. هل تحتاج إلى أي تفاصيل أخرى؟ وكذلك واش عندك شي أخبار من الصحف العربية شنو قالت على هذا الانتصار هذا؟ لقد حظي هذا الانتصار باهتمام واسع من الصحف والمواقع العربية، حيث وصفت الصحف المغربية الفوز بأنه دفعة معنوية قوية في مسيرة المنتخب في كأس العالم. من ناحية أخرى، أشادت التحليلات العربية بفنية اللاعبين والنهج التكتيكي الذي اعتمده المدرب، معتبرة أن الفريق أظهر نضجا كبيرا في التعامل مع مجريات اللقاء. هل تود قراءة مقتطفات من مقال معين؟ أخيرا بغيناك تقدم شي تحية للأسود الأطلس بعد هذا الأداء ضد المنتخب الاسكتلندي والانتصار. إلى أسود الأطلس الأبطال، تحية إكبار وتقدير من القلب على هذا الأداء البطولي والانتصار المستحق. لقد أثبتتم مجددا أنكم على قدر المسؤولية وترفعون الراية عاليا في المحافل العالمية، ونحن فخورون بكم وبما تقدمونه. نشد على أيديكم ونأمل أن تستمر هذه المسيرة المظفرة حتى النهاية. دائما إلى الأمام، وقلوبنا معكم دائما. إذا الإخوان اكتشفوا بهذا القدر من المعلومات بالذكاء الاصطناعي، شفنا فيه التصريحات ديال الناخب الوطني محمد وهبي بعد نهاية المقابلة، ومبروك علينا بعد 3 بوان، وكذلك واحد 90% حتى 99% أننا حطينا الرجل الأولى إن شاء الله في الدور الثاني. بقى لينا الماتش هايتي إن شاء الله غادي نشوفوا معاه إن شاء الله. دابا راه شوية ولا راه بدا الماتش ديال هايتي والبرازيل، نشوفوا النتيجة ديالو ونعرفوا بزاف الأمور. المهم كان الإخوان هذا هو الفيديو، اللي عجبكم ما تنساوش تعملوا شي جيم تهلاو في راسكم. حتى الفيديو الجاي، بسلامة.